السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضل. بارك الله في عمرك. فيك. سؤال بعد إذن حضرتك. أنا أجرت محل جديد. اتفضل. في مكان فيه هعمله مصلى. ان شاء الله. قل ان شاء الله. مصلى إن شاء الله. أنا عندي في المخزن فرش مساجد كتير مش مستخدم ومش هيستخدم لأن غالبا هو بقاله فترة موجود. ينفع أخد منه أحط في المصلى ولا ما ينفعش؟ المصلى ملكية خاصة ليا. طيب ملكية خاصة لك وتأتي بالموكيت العام؟ لا، بيعه أو اشتريه وضع ماله في المسجد. تمام. شكرا. جزاك الله خيرا سيدي. وياك الحبيب. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضل. أحبك في الله يا شيخنا. أحبك الله الذي أحببتنا له. أسأل الله أن يبارك فيك وفي عمرك ويحفظك من كل مكروه ومن كل سوء، اللهم آمين يا رب العالمين. ولك والسامعين والسامعات بمثل. الله يحفظك ويبارك فيك. أسأل حضرتك أنك تدعو لأمي بالشفاء، جزاك الله خيرا. أسأل الله أن يعافيها ويعافي أمراضنا وأمراض المسلمين يا رب. تفضل. جزاك الله خيرا وبارك الله فيك. وياك. شكرا. الله يحفظك. الله يسلمك. الله. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. لو سمحت يا شيخنا، في زوج متعدد العلاقات وأخيرا تزوج عرفي على زوجته بعقد بدون ولي باثنين نساء باثنين نساء؟ ورجل شاهد وبدون ولي. يعني زوج مرتين يعني ولا ايه؟ مش فاهم. اللي شاهدوا على العقد اثنين نساء ورجل. ايوه بدون ولي. ما فيش ولي. العقد باطل. طيب هو تزوجها وعلى علاقة بها بقاله فترة كبيرة. بقول لك العقد باطل. سألتني قلت زوجته عايزة تتطلق منه، هل يجوز لها؟ إذا كانت متضررة تطلق. بس شرعا ليس عليها وزر. ليس عليها وزر إن شاء الله. جزاكم الله خير. الله يكرمك. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقول لحضرتك دلوقتي في شركات زي شركة فوري بتشغل فلوس زي البنك بالظبط، يعني عائد يومي، بتنزل عائد يومي بس ما هوش ثابت زي الشهادات البنكية. العائد بيتغير بس ما هوش بنسبة كبيرة، يعني بيتغير مثلا ما بين مش أكتر من 24% ومش أقل من 23%، بيتغير كسور. فهل ده ابتعد عن ذلك، ابتعد عن ذلك، ابتعد عن ذلك. شكرا. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته يا شيخ. نعم تفضل. أنا شاب عندي 21 سنة في كلية. مرحبا بك. فالمجال اللي أنا فيه الكلية القسم يعني ملوش لازمة. كلية ايه؟ فلسفة ولا كلية ايه يعني؟ كلية آداب قسم علم اجتماع. قسم تاريخ وقسم فلسفة. طيب والسؤال؟ فأنا بدور على تجارة، يعني مش عارف اختار ايه، مش عارف اختار مثلا اشتغل على الانترنت او اشتغل تجارة على ارض الواقع. فانا محتار جدا ومش عارف اختار عمل. اسأل اهل الدنيا في هذا يفيدونك. انت يعني اسعدتنا انك طالب وتبحث عن عمل كي تقتات من الحلال. لست من الطلبة الذين يحتضنون الكتاب ويمشي امه يغضب لامها على الطعام. طبخت لنا اليوم كوسة كنا نريدها بامية. أنا عشان كده بقول لحضرتك عشان أنا عايز أشوف حاجة أعوض بها. أيوة بس أنا مش رجل أعمال، يعني رجل علم شرعي، لكن رجال الأعمال عندك في البلدة ممكن يقول لك هات قدرة فول بيعها حلو ورزق حلال طيب، أو شوية مثلا ادخل على النت تاجر على النت، في سبل كثيرة للناس، لكن لا تستحي من أي عمل. داود عليه السلام كان حدادا، زكريا عليه السلام كان نجارا، نوح عليه السلام كان نجارا. كل الرسل رعوا الغنم، ما بعث الله من نبي إلا وقد رعى الغنم. قال وأنت يا رسول الله؟ قال وأنا رأيتها على قراريط لأهل مكة، يعني على دراهم. وأيضا كل الرسل كانوا تجارا، وما أرسلنا قبلك من المرسلين إلا إنهم ليأكلون الطعام ويمشون في الأسواق. فلا تستحي من أي عمل، لا تستنكف عن أي عمل ما دام حلالا.
ما هو الموضوع ده سألت حضرتك عشية وقلت لي كان واحد صاحبي بينصحني باليوتيوب وكده بس يوم أي لا، أنت إن شاء الله ما دمت تنوي أنك تكون رجل وتنفق على نفسك ولا تكن على غيرك، ربنا سيعينك ويوفقك إن شاء الله. الله المستعان، دعواتك يا شيخ. الله يبارك فيك، وبعدها تزوج على طول، لا تتأخر زي القرش. ربنا يكرم بعمل وبعد كده يتجوز. اتفضل إن شاء الله، ممكن تشوف لك واحدة غنية ولو سيبة تتجوزها والأمور تحلت. هتنعنشك السيدة خديجة. السيدة خديجة كانت كده ولا لا؟ السيدة خديجة كانت ثرية وتزوجها الرسول وكان فقيرا. ألم يجدك يتيما فوجدك ضالا فهدى وجدك عائلا فأغنى. الله المستعان، بس نخلص من موضوع الشغل الأول. ماشي يا حبيبي، هتشغلك، انتبه. السلام عليكم. وعليكم السلام. لا تتباكى كده، خليك رجل، اخرج على الناس بقوة. هتخرج على الناس وانت متهافت وبكاء يعني يمه يعني يب، لا رجل. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. يا شيخ تفضل. أحبك في الله. أحبك الله. سؤالي يا شيخ عن نكاح الوداع أو نكاح الزوجة الميتة، هل هذا من التدليس أم أنه إيه صحيح؟ النكاح الوداع؟ نعم، نكاح الوداع أو نكاح الزوجة الميتة، هل هذا صحيح أم أنه من التدليس؟ يا أخي اسأل أسئلة عقل يا أخي، أنا أمام سائل مجنون ولا إيه؟ كيف نكاح الوداع ونكاح المرأة الميتة؟ يعني أعتقد على واحدة ماتت والزفاف معاها في القبر ولا إيه؟ يعني مش فاهم. أعني الزوجة التي ماتت في اللحظة التي ماتت فيها، لأن شفت لا خلاص، لا تقل أدبك، خلاص فهم الكلام. لا تتجاوز حدودك في الكلام. أعتذر يا شيخ. أنا فهمت حاجة. هو السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم شيخ. أنا تفضل. نريد أن نأتي إليك. شرف. نريد أن نأتي إليك. متى طيب نأتي؟ ما تأتي في أي وقت ستجد. متى تريد أن تأتي؟ الدرس يكون متى؟ يا عم سيبنا من الدرس الآن، أنت جاي زيارة ولا جاي لدرس؟ أجي أحضر لك درس. ما فيش حضور الآن، المباحث منعانا من الكلام ده. لا الشكر. الله يسلم. السلام عليكم. السلام عليكم. نعم عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أسأل الله العظيم أن يحفظك، تحملني دقيقة وأنقذني، بارك الله فيك. الله المستعان، انقذك ربي. تفضل. ثم أن بفضل الله عز وجل. شيخ مصطفى بارك الله فيك، إن كان هذا السائل إذا احتلم ورأى في الرؤيا أنه يتبول في المنام ورأى بللا بسيطا وحتى يمكن عرقا، ما أنا سألتك سؤالا، هل من عادتك أنك تبول على نفسك في المنام ولا لا؟ لا. خلاص، إذا وجدت بللا يكون هذا البلل مني في الغالب. استحمى يا حبيبي، وانت استحممت الحمد لله. شوف الولد بيقول لك ايه كلام عيب شويه. خلاص ما تضحكش الناس عليك. جمة تكلمت فيك وفاطمه ضحكت عليك، يعني خليك عاقل كده خلاص. شيخ مصطفى اسكت بالله عليك يا اخي، لا توسوس، الله يغفر لك، الناس هتشتمك. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ازيك يا مولانا؟ الحمد لله. لو سمحت، أنا تاجر كتاكيت وكنت خدت من صاحب قطيع كتاكيت. تاجر كتاكيت؟ تاجر كتاكيت. ما شأنك يا تاجر كتاكيت مش تتاكيك. إيه؟ كتاكيت فراخ صغيرة. فراخ صغيرة. فالمهم صاحب القطيع اتفق معي ان هو هياخد الفلوس في نفس اليوم. طيب. فهو جاي في التليفون، بيني وبينه تعاملات تصل ل6 سنوات. طيب. فقال لي انا جاي اخد الفلوس، قلت له الفلوس مش هتكمل، فمش عارف، حصل مشادات. قلت له عليا الطلاق، انا لو اعرف ما كنت واخدها. اي بس عفوا، هو من أو مش لانك تسال شيخ. وبعدين السؤال، هو كان متفق معي ان هو ياخد الفلوس، فاني اتعصبت وقمت قايل له عليا كذا، لو اعرف ان انت جاي تاخد الفلوس دلوقتي ما كنت خدت كتاكيت. طيب خلاص، ما في وتعصبت وكده. ما في عليك شيء، ليس عليك شيء، ليس عليك شيء يا حبيبي. خلاص. على اي شيء؟
لا أبدا. عليك السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل. أحبك الله الذي أحببتنا فيه. بارك الله فيكم. شكرا. كيف يغلق هذا؟ نعم. كيف ننشر الدعوة السلفية وتوحيدنا في سوريا؟ مش سامع والله. شوف يا ضغطت الزرار غلط. مش عارف. ايه السلام عليكم. تفضل. لك يا شيخ. إيه؟ كيف ننشر الدعوة السلفية في سوريا؟ يا أخي شوف، ارفع المسميات وقل كيف أنشر دين الله في سوريا، لأن المسميات قد تسبب لكم إشكالا. اتعلم دينك أولا، اخلص النوايا لله. ثانيا تعلم وعلم. تعلم قال الله قال رسوله وعلم ذلك. ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون. خيركم من تعلم القرآن وعلمه. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة. أدعو على بصيرة. نضر الله امرأ سمع مقالتي فوعاه ثم أداها كما سمعها. فمنهج مضطرد تعلم وتعليم. لا تدخل في أسماء، لا تنشر أسماء لا جماعات ولا أحزاب. كل ما هنالك اخرج على الناس بقال الله قال رسول الله، وكتاب الله يدافع عن نفسه، وسنة الرسول تدافع عن نفسها. ده أول بدايات. تحرى المادة الحديثية الصحيحة عن رسول الله عليه الصلاة والسلام. صلى الله عليه وسلم. دعك من الشعارات. شعارات تسبب لك مشاكل كثيرة. أعرف يا شيخ، لكن ادعو الله لنا يا شيخ. الله يكتب لكم التوفيق. الأحوال عندكم كيف هي الآن؟ والله يا شيخ أنا لم أزور سوريا من زمان، لكن إن شاء الله هذه الخطة، يعني لما نزلت إن شاء الله سأنشر، يعني ننشر التوحيد قدر المستطاع. الله يوفقك. ادعو لنا يا شيخ. الله يبارك فيك يا أخي الكريم. يقول حكم تسجيل القرآن بواسطة البرامج التي تضيف للصوت مؤثرات أقرب ما تكون للموسيقى. ما دامت ليست موسيقى فالأمر فيه سعة.